سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وتلقاكم هاد la vidéo كاملين بالصحة والهنا. اليوم جبت لكم ضلمة سردين تجي بزاف بنينه وتجي عاقده، تجي ما شاء الله. مع اللي راهو السردين رخيصة وغير 20 25. يعني نحكي لكم اللي تحب ديروا دولمه سردين. المهم حبيباتي، انا في robot جبت سنينه تاع الثوم، درت les épices تاعي: ملح، فلفل الكحل، راس الحانوت والكمون وفلفل عكري. انا هذا فلفل عكري شوية حار. وهنا حبيباتي بعد ما رحيتهم très très bien درت طوماطيش مصبره، ولا تقدروا ديروا هريسه كيما تحبوا. تقدروا ديروا طوماطيش مصبره وهريسه وتزيدوا تكملوا تميكسوها في الروبو، ولا تقدروا ديروها درسه عادي. انا ما عنديش هذاك المهراز. المهم عندي هاد السردين كنت نقيته الله الله ونحيت له الشوك تاعو. عندي هذيك شوية تاع الدرسه، وعندي تاني المعدنوس، ودرت تاني الروز وحوالي 4 مغارف ولا 5 مغارف كبار معمرين، وخلط هكا غير بالمغرف. ودرت تاني la chapelure. جربوا هذه الطريقة تجيك بزاف بزاف بنينه وناجحة 100%. هنا نشكلها، نرفد بالمغرف ونشكلها عادي يا البنات كما راكم تشوفوا البنات، كرات عاديين. تحبوا تصغروهم، تحبوا تكبروهم، كيما تحبوا يا البنات. انا جبت طبيسي نحط الكرات تاوعي، انا ما درتهمش صغار بزاف وما درتهمش كبار بزاف، درتهم moyen وجاتني كمية ما شاء الله. نكمل معاكم كامل حبيبات ونولي لكم. انا حبيباتي بعد ما كملتهم درت لهم هذوك العجيجات ولا الكريت تاع السردين، درتهم في الفريجيدار. رحت ندير الدرسه. هنا درت شوية تاع الزيت ومن بعد حطيت هذيك الدرسه تاعي اللي كنت درتها في الروبو، درت لها مغرف كبيرة تاع طوماطيش مصبره وقليتهم bien، ومن بعد زدت لهم 3 حبات ولا حبه كبيرة تاع الطوماطيش حب. وهنا بعد ما تقلات لي درت لها الرند كما راكم تشوفوا، الرند تزيد لها بنه على بنه. وهنايا رحت مرقت بالماء سخون، درت في هذاك الروبو باش ما تروح لي والو. المهم مرقت ونخليها تكتك bien. هنا بعد ما رفدت لي الغليه نروح نحط البوله تاع السردين. هنا البنات ملاحظة، اللي تحب تقليهم تقليهم، انا ما حبيتش نستعمل كاع القليان. اللي تحب تقلي تقلي. انا هنا حطيتهم juste فوق la sauce تاعي هكاك ويطيبوا على نار هادية. هذا ما كان، وما يتعجنوا ما يتفتحوا لك ما والو يا البنات. المهم حبيباتي كما راكم تشوفون نحط كامل الكمية تاعي، جات كمية ما شاء الله. مع حبيباتي نرفد هكا، ما نخلطهمش بالمغرفه باش ما يتفتحوليش ولا. ونزيد زوج قرينات تاع حار. الله الله هذا حار ما شاء الله، حار حار البنات. نا حبيباتي هنا بعد ما طابت لي، بعد ما شربوا هادوك البولات كامل la sauce. هنا حبيبتي هاو الطاجين تاعنا تاع دولمة السردين جا ما شاء الله، شهيتكم في الجنة. انا ضفت لها شلاضة خفيفة هكا، هذا ما كان. ونحط معاكم les boules تاوعي جاو ما شاء الله يا البنات، تقدروش تيماجينو شحال جاو بنان، شحال جاو بنان ويشهوا. المرقه كما راكم تشوفوا ماشي مايها خاطره، الله الله وتجي بنينه وحاره. اللي عندها دراري صغار ما ديرش الحار. هذا ما كان، وهاي نقسم معاكم تشوفوها بلي طرية. ما تنساوش تخلونا j'aime و commentaire. سلام.